السلام عليكم، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. كابلات باور بي سي، كابلات اوريجينال زي ما احنا متعودين على الشغل بتاعنا، معظمها بالسيريال 16 امبير. في حاجات زي كده بقياسها، حاجات زي كده لفة بلدها، معظمها بالسيريال، كله 16 امبير. حدد الكمية وبعت لنا رسالة. متوفر معظم انواع الكابلات الاوريجينال، ضمان استبدال شهر. جرب براحتك. كابلات ممتازة جدا. لو عندك اي سؤال في الكابلات في التوصيلات ابعت لنا رسالة، هنرد عليك في اقرب وقت. شكرا لمتابعتكم. لو انت على اليوتيوب اشترك في القناة، فعل الجرس، هتشوف شغل يعجبك ان شاء الله. شكرا ليكم.